Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مزيتي، مرحبا بكم بفيديو جديد. الا كنتي اول مره انت ولا انت تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي مزيتي. الهدف ديالنا تعليمي 100%. ما تنساش ابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو لا كونفيونس ديالكم، لي كومونتير زوينين اللي تخليوني ديما موتيفي وتنبحث ونقلب وندير لكم حوايج اللي غادي يقدروا يفيدوكم او نيفو د لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. اليوم ان شاء الله درس مهم بزاف غادي يقدر يفيدكم ان شاء الله، ماشي غادي يفيدكم ان شاء الله في تعلم اللغه الفرنسيه بواحد الطريقه اللي هي بسيطه كما العاده. كما جرت العاده تنحاول نسامبليفي لكم، تنحاول نبسط لكم او ماكسيموم هكا ان شاء الله باش كلشي يستافد وباش كلشي يعرف بان اللغه الفرنسيه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، يكفي انك تعرف الطريقه الصحيحه، الطريقه الصحيحه اللي تتخولي نوصل لواحد الهدف بواحد المجهود اقل وفي واحد الفتره زمنيه اللي هي قصيره. تنتمنى الفكره تكون وصلتكم. ما عليك تجبد غير اجنده دفتر شي حاجه تقيد فيها وقيد كاع لي لوسون اللي تندير لكم، حيت هاد لي كور ولا هاد لي لوسون اللي تندير لكم راهم مهمين غادي يفيدوكم. خليهم تبقاو تراجعوهم اشاك فوا، ما تبقاش تقلب على لا فيديو فين هو ولا شي حاجه. شد البلاي ليست بدا تفرج في لي فيديو وقيد كل درس قيدو ودير له عنوان كاع من عندك من راسك ماشي مشكل. فهمتيني ولا فهمتيش؟ باش تبدا تراجع، فاش تبدا تراجع هذاك الشيء تيدخل للدين ديالك ما تيبقاش يخرج. اليوم ان شاء الله درس مهم. شنو عنوانه؟ درس غادي نعطيكم اكثر الافعال الاستعماليه في اللغه الفرنسيه مع لا كونجيغيزون ديالها. ما تنظنش ان شي واحد دار ديجا هذا لا فيديو هذا حيت فيه جهد. فهمتوا ولا فهمتوش؟ هادشي علاش ان شاء الله غادي نقسمو، ما غاديش نديرو كله في دقه واحده. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديرو 10 ديال لي فيرب، عاوتاني مره اخرى 10 ديال لي فيرب، وغادي هكا ندير لكم اكثر الافعال استعمالا غادي تعرفهم وغادي تعرف لا كونجيغيزون ديالهم. هنا تضرب عصفورين باش بحجره واحده ان شاء الله باذن الله. ما عليك انت غير دعمني باش بلي لايك بلي كومونتير وبالبارطاج باش ان شاء الله لاشين تبان عند بزاف ديال الناس وتطلع في السيجيستون يوتيوب يطلع. المهم نبداو على بركه الله، ما ندخلكمش في لي شوز اللي هما تكنيك. نبداو على بركه الله بالدرس ديالنا ديال اليوم. كيف قلت لكم غنشوفوا اكثر الافعال الاستعماليه في اللغه الفرنسيه مع لا كونجيغيزون ديالهم مع الصرف ديالهم. نبداو على بركه الله باول فعل تنستعملوه بزاف كلنا اللي هو لو فيرب مونجي. كلنا شاب باغيين غير ناكلوا، فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ لو فيرب مونجي تنستعملوه بزاف. نشوفوا لو فيرب مونجي. نتمنى يكون تيبان لكم مزيان. هذا لو فيرب مونجي هذا سي ان فيرب ديال البروميير جروب، تينتمي للمجموعه الاولى. لو فيرب مونجي كاع لي فيرب اللي تيساليو ب او ار عندهم نفس العلاقه. دابا فاش نصرف لكم هذا راه كاع لي فيرب اللي يكون عندهم نفس او ار غادي نصرفهم بنفس الطريقه. تنتمنى الفكره تكون بانت لكم. فهمتوا؟ يعني نبداو بهذا لا كونجيغيزون ديالو. غنحاولوا نشوفوهم في البريزون. دابا في البريزون ساهل اللي هو زمن المضارع. زمن المضارع يعني دابا اللي تنهضر عليه الزمن ديال دابا. تنقولوا انتبه معايا، تنقولوا جو مونج. Je mange. E à la fin. Tu manges. ES à la fin. Tu manges. ES à la fin. حاولوا تعقلوا عليها. حاولوا تثبتوا في دقة باش مبقاش نحيد. Il ولا elle. عندي عاوتاني. Vous. Nous. ولا nous vous. المهم سي با كراف. Nous. عاد vous. nous, vous, et l'autre il avec S ou elle avec S. Bravo. Alors, il mange, il mange, après nous mangeons, nous mangeons, au NS. Vous mangez, EZ. Il mange. ENT. Alors, si vous voulez, je mange, tu manges, il mange ou elle mange, هو يأكل ولا هي تأكل. Nous mangeons, نحن نأكل, vous mangez, أنتم تأكلون، هذه راه زاد. il ولا elle mange. فهمتوا ولا فهمتوش؟ هذا عقلوا لا عندكم السر، هذا فيرب ديال برومي جروب. هذا فيرب ديال برومي جروب. شوفوا معايا غادي نديروا فيرب آخر ديال برومي جروب حتى هو. تنستعملوه بزاف اللي هو لو فيرب بارلي. غير باش يبان لكم واحد لا ديفيرونس. لو فيرب بارلي تا هو برومي جروب. شوفوا الصرف ديال لو فيرب بارلي. هانتو غادي ندير خط هنا وندير لكم الصرف. ها هنا تنتعلموا جوج الحوايج في دقه واحده. فهمتوا؟ شوفوا معايا باش تفهموني علاش ندوي. هانتو غادي نقولوا je parle E à la fin. Tu parles. ES à la fin. Il parle. E à la fin. بحال هذا. هنا اللي يكون لا ديفيرونس. il nous parlons. شوف معايا غير او ان اس. هنا زدنا او. علاش زدنا او؟ حيت الجي باش ما نقولوش نو مونغون. تنزيدو الجي باش تقول نو مونجون. كاع اللي فيهم الجي، كاع لي فيرب ديال البرومي جروب اللي فيهم الجي في نو تنزيدو او وعاد تنزيدو او ان اس. اتفقنا؟ واللي ما فيهش الجي تنزيدو غير او ان اس نيشان. فهمتوا؟ الوغ هنا بارلي وهنا بارل.
او ان تي على فان. تتمنى الفكره تكون بانتكم. هذا فيرب ديال البرومي جروب صرفناه بطريقه بسيطه جدا، فهمتوا؟ صرفناه بواحد الطريقه اللي هي بسيطه، حيت هادو سون ديال دي فيرب ديال البرومي جروب. اي فيرب ديال البرومي جروب اللي تيسالي ب او ار تنصرفوه بنفس الطريقه. نشوفوا افعال اخرى ديال البرومي جروب، مثلا كاينه اكسبتي. اكسبتي، اكسبتي شنو هو اكسبتي؟ قبل. قبل الوغ اكل، تكلم، قبل. كاين اخر اونتري، دخل. دخل اونتري، اونتري دخل. كاين عاوتاني نزيدو هنا افونسي. افونسي، افونسي سمحولي عاوتا افونسي. افونسي تقدم، تقدم. افونسي في لا كونجيغيزون ديالو ولا اكسبت فين هي؟ افونسي في لا كونجيغيزون ديالو هاد السي ما تبقاش السي، تتولي بحال هكا، تتولي سي سيدو. عقلوا عليه، هادشي اللي تيتبدل فيه، اما نفس لا كونجيغيزون، نفس هادشي اللي درنا تيتعاود في هادو. كاينه افونسي، كاينه انفيتي. انفيتي دعا، انفيتي دعا، انفيتي دعا. كاين اوسي روغاردي. هادو افعال تنستعملو بزاف. روغاردي، روغاردي تا هو تيتصرف بنفس هادشي هذا. روغاردي. نزيدكم عاوتاني فيرب اخر مثلا هنايا كاينه شونتي. هادو سو سون دي فيرب ديال البرومي جروب تنصرفوهم باش بهاد الصرف هذا، نفس هاد الصرف هذا. هانتوما عاوتاني ناخدو شي فعل منهم، ركزوا معايا. ناخدو باغ اكزومبل لو فيرب انفيتي، تنقولو جانفيت، انفيت، شفتوها او على لا فان. عاوتاني لاخر مثلا لا خليه ولا تنكمل عاوتاني انفيت، انفيت او اس على لا فان. عاوتاني هنا انفيت او في الاخر. كاينه انفيت فين ان في انفيتون، nous invitons. هنا vous invitez، vous êtes à la fin. il invite، ENT à la fin. فهمتوا؟ تنتمنى الفكره تكون بانتكم. ولا لاحظتوا نفس الطريقه اللي درنا في الاخرين درناهم هنا. نزيدكم في هذا شي فيرب اخر باش تفهموا، غير باش تفهموا بان راه نفس الطريقه. دابا تنوريك القوالب، القوالب عقل عليهم. راه لاحظتي كاع لي فيرب ديال البرومي جروب اللي فيه تيسالوا ب ار راه تيتبدلوا 80% من اللغه الفرنسيه ديال غير هاد اللعيبه اللي تنوريك. ناخذوا باغ اكزومبل لو فيرب روغاردي، تنقولوا جو روغارد، روغارد او à la fin. tu regardes، ES à la fin. il regarde، à la fin. هنا regardons، ENS. regarder، EZ. regarde، ENT à la fin. alors هنا لا كونجيغيزون ديال لي فيرب الاكثر استعمالا في المجموعه الاولى تنستعملوا هادو. اما هادشي راه درتكم غير شويه، اما كاينين دوطخ فيرب، حيت قلت لكم ما يمكنش ندير كلشي في دقه واحده. الوغ خدينا لو فيرب مونجي، بارلي، اكسبتي، اونتري، افونسي، انفيتي، روغاردي، شونتي. كاين ديسكوتي، كاين ريفوزي، كاين دونسي، كاينين بزاف، غراماسي، كاينين بزاف ديال لي فيرب. حنا خدينا دابا بعض الافعال درنا لهم لا كونجيغيزون في البريزون، في البريزون زمان المضارع. شو الطريقه؟ تتمنى ان الفكره تكون بانتكم. حاولوا الله يخليكم تقيدوهم باش نشوفوا وحدين اخرين. حاولوا تقيدوهم باش نشوفوا وحدين اخرين ان شاء الله باذن الله. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله دوطخ فيرب. باغ اكزومبل غادي ناخذوا لو فيرب، حاول تركز معايا، لو فيرب فينير. فينير ينتهي ولا انتهى. لو فيرب فينير، فينير بحالو بحال هادو الدراري، ركزوا معايا، بحال شوازير. شوازير بحال الدراري ابلودير. ابلودير بحال الدراري. عاوتاني كاين اخر من غير هادو، كاين فينير، شوازير، ابلودير. كاين اوسي كاينين دوطخ فيرب، كاينين دوطخ فيرب. كاين باغ اكزومبل لو فيرب بلانشير. بلانشير، لو فيرب بلانشير زعما بياضه. فهمتوني ولا فهمتوش؟ كاين عاوتاني دوطخ فيرب، كاين بزاف ديال لي فيرب. فهمتوا؟ كاينين بزاف ديال لي فيرب تنتميو للمجموعه الثانيه، تيساليو ب ار. بزاف ديال لي فيرب تنتميو للمجموعه. كاينه صالير، صالير عاوتاني هي زعما وسخ، صالير، صالير. فهمتوا؟ عقلوا لي ونعطيكم السر. دابا هادو فاش نبغيو نصرفوهم تنصرفوهم بطريقه سهله، هما نفس الطريقه اللي درنا الاخرين. تابع معايا، هذا ديال المجموعه الثانيه تنصرفوهم بطريقه تنقولوا جو شوا. دابا خدينا لو فيرب شوازير، جو شوازي تنديرو اي اس على فان. tu choisis، اي اس على فان. il choisit، IT à la fin. شفتوها؟ IT à la fin. nous choisissons، désolé, nous choisissons.
2S ONS. Vous choisissez. 2S EZ. Ils choisissent. 2S ENT. فهمتوا ولا فهمتوش؟ نتمنى ان الفكره تكون بانتكم. هذا لو فيرب شوازيغ ولا لو فيرب فينيغ ولا لو فيرب غادي نديروا نفس الحاجه اللي درناها في هادو تنديروها في الاخرين. هاي نفس الحاجه اللي درتها في هادو غاديرها في الاخرين. عاوتاني لو فيرب فينيغ غتجي دير نفس الحاجه. فهمتوا ولا فهمتوش؟ لو فيرب فينيغ عاوتاني نديروا نفس الحاجه، نفس هذيك الطريقه اللي درناها في هذاك تنديروها في الاخرين. فهمتوا؟ يعني شي حاجه اللي هي بسيطه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. يكفي التركيز. خصك غير تركز وغادي يجيك ان شاء الله كلشي ساهل. نتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. عقلوا عليها الله يعطيكم الستر. حاولوا تقيدوا هذا الشيء باش نشوفوا حوايج اخرين ان شاء الله، ولا نزيدكم فيرب اخر باش تفهموه. ناخذوا عاوتاني لو فيرب فينير. ناخذوا باغ اكزومبل لو فيرب فينير. كاينه بزاف ديال لي فيرب. كاينه انفونتير، كاينه انفيستير، كاينه بزاف ديال لي فيرب. المهم انا درت لكم اقل ودن. كاينه كيغير، كاينه تخاير، كاينين بزاف. ناخذوا لو فيرب فينير. عاوتاني تنقولوا فيني اس، فيني اس، فيني ايتي، فينيزون. ديزولي او ال اس كايناش فينيزي. هنا فينيز. الوغ تنقولوا جو فيني، تو فيني، il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. هادو هما لي فيرب ديال الدوزيام جروب تنصرفهم بهاد الطريقه. كيف قلنا راه كاين فينيغ، شوازيغ، ابلوديغ، ساليغ، بلونشيغ، تخاييغ، انفيستيغ، انفونتير. كاينين بزاف ديال لي فيرب اللي تنتميو للمجموعه الثانيه تنصرفوهم بهاد الطريقه بكل بساطه ما تنوحلوا فيهم ما والو. فهمتوا؟ هادو تا هما تنستعملوهم. حاولوا الله يعطيكم الستر تعقلوا عليهم. وقفوا لا فيديو وقيدوهم باش نشوفوا بحدين اخرين ان شاء الله ديال التروازيام جروب. كيف قلت لكم انا ما غاديش ندير لكم كلشي حيت ما يمكنش دير في فيديو ودير كلشي. دابا تنحاول ندير لكم الماكسيموم بوسيبل باش مره اخرى عاوتاني ندير لكم. الا عجبكم تخليو لي في كومونتير بان عجبكم هذا الستيل هذا ديال لي فيديو، غتخليو لي في كومونتير وندير لكم دوطخ فيرب عاوتاني افيك لا كونجيغيزون ديالهم مره اخرى عاوتاني مع البريزون، الفيتور، لامبارفي، الباسي كومبوزي. دابا اليوم اضطريت انني ندير لكم غير مع البريزون باش تفهموا لا ميثودولوجي اللي بغينا نخدموا بها. ولا عجبتكم تخليو لي في الكومونتير بان عجبتكم. حاولوا توقفوا لا فيديو وقيدوا باش نشوفوا دوطخ فيرب، باش نشوفوا ان شاء الله دوطخ فيرب. غادي نشوفوا دابا بعض الافعال اللي تنتميو للمجموعه الاولى. فهمتوا؟ المجموعه الثالثه ديزولي قلت لكم المجموعه الاولى حيت المجموعه الثالثه فيها افعال تنستعملوهم تما بزاف. غادي نشوفوا باغ اكزومبل لو فيرب. ركزوا معايا الله يخليكم. دابا ركزوا معايا هادو افعال تنستعملوهم تما بزاف. Par exemple, le verbe comprendre. Comprendre. Le verbe comprendre هو فهم ولا فهم. Le verbe comprendre تنستعملوه بزاف. Le verbe comprendre تنستعملوه بزاف. تنقولوا par exemple je comprends. Je comprends. S à la fin. Tu comprends. S à la fin. Il ولا elle comprend. دي في الاخر. فهمتوا؟ عاودوا تعقلوا عليهم. هادو مهمين بزاف. عقلوا عليهم الله يعطيكم الستر. عاوتاني غادي نشوفوا نو comprenons. Vous comprenez. Il ولا elle comprend. Non. Ils comprennent. تنتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. عقلوا عليهم. نسيت واحد الباب هنايا. فوالا. الوغ شنو تنقولوا؟ قراو معايا هذوك اللي كتبنا. قراوهم معايا الله يعطيكم الصحه. شنو تنقولوا؟ ديزولي نسيت واحد. ان تي. فوالا. تنقولوا je comprends, tu comprends, il comprend, nous comprenons, vous comprenez, il comprend. تنتمنى الفكره تكون بانت لكم. هانتوما نعاودو. je comprends, tu comprends, il comprend, nous comprenons, vous comprenez, il comprend. هذا
سي ان فيرب ديال التروازيام جروب. حاولوا تعقلوا عليه، الله يعطيكم الستر، عقلوا عليه الله يخليكم، حيت مهم بزاف، مهم بزاف. فهمتوا؟ تنقول لك جو كومبرون هي انا افهم، تنقول لك جو كومبرون لا لانغ فرونسيز، انا افهم اللغه الفرنسيه. فهمتوا؟ غادي نشوفوا ان شاء الله واحد لو فيرب اخر حتى هو زوين وتنستعملوه بزاف، اللي هو لو فيرب فواغ. فواغ يرى، لو فيرب فواغ هو يرى. حاولوا تعقلوا عليه حتى هو. الو ركزوا معايا، غنزيدو هنا فواغ تنستعملوا ولا لاحظتوه؟ غادي نديرو تا هو نديرو لكم في الجنيب هنا باش تفهموا. تابعوا معايا الله يخليكم. هادشي تيتحفظ، حفظوه دابا، حفظوه دابا. تنقول لكم حفظوه. مثلا تنقولوا جو فوا، tu vois، il voit، اس هنا تي. عقلوا عليها الله يعطيكم الستر. في نو تنقولوا نو فوايون، vous voyez، il voit. هانتوما نو فوايون، vous voyez، il voit. الوغ عقلوا الله يخليكم، عقلوا على هاد لو فيرب هذا حيت تنستعملوه بزاف. تقول لك جو فوا، جو فوا هي انا ارى ولا انا افهم. شي واحد تقول لك تو فوا، تقول وي جو فوا. تو فوا هي واش فهمتي، زعما واش فهمتيني، تنقول وي جو فوا. ولا انا ارى تنقول لك جو فوا، جو فوا انا ارى. جو فوا، tu vois، il voit، nous voyons، vous voyez، il voit. حاولوا تعقلوا عليه الله يعطيكم الستر، عقلوا عليه. غنزيدكم ان شاء الله اخر فيرب ان شاء الله باذن الله ديال اليوم. غنشوفوا لو فيرب سافوار، تا هو تنسالوه بزاف، اللي هو فعل المعرفه. تا هو فعل ساهل ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. حاولوا غير تعقلوا على هذا الشيء هذا. عاوتاني لو فيرب سافوار تنقولوا، شوفوا معايا لو فيرب سافوار، سافوار هو المعرفه. تنقولوا جو سي، tu sais، il sait، طيب في الاخر. nous savons، vous savez، ils savent، ENT à la fin. حاولوا تعقلوا عليه، هذا تنستعملوه بزاف، الله يعطيكم الستر. عقلوا عليه، بغيتكم هذا تعقلوا عليه عن ظهر قلب، تنستعملوه بزاف. جو سي هي انا اعرف، tu sais انت تعرف، il sait هو يعرف او هي تعرف، nous savons، vous savez، ils savent. هذا فعل ديال المجموعه الثالثه، هذا فعل ديال المجموعه الثالثه، تنستعملوه بزاف. فهمتوا؟ حاولوا تعقلوا عليه. نزيدكم اخر فيرب، نزيدكم اخر واحد اللي هو لو فيرب دو فوار. واخا ما كنتش باغي نزيدو غير باش تعقلوا عليه الله يخليكم. نزيدكم لو فيرب دو فوار، عقلوا عليه. تقريبا بحال الصرف ديال هذا الشيء اللي بغيت نزيدو لكم حتى يمشي معاه في الصرف، اللي هو لو فيرب دو فوار. دو فوار هو الواجب. مثلا تنقول لك جو دوا هو يجب، جو دوا، tu dois هو انت يجب عليك، il doit، طيب. nous devons، vous devez، il doit. عقلوا عليه الله يخليكم، عقلوا عليه الله يعطيكم الصحة. هذا فيرب مهم بزاف، هذا فعل مهم بزاف. لو فيرب دوفوار ولا لو فيرب سافوار تنستعملوه بزاف. نو نسيت واحد في il doit، نسيت واحد في تمشي ورا الكاميرا تيبدا يبان لي. فوالا il doit. عقلوا الله يعطيكم الصحة. نقراها لكم. جو دوا يجب علي، tu dois يجب عليك، il doit يجب عليه ولا يجب عليها، nous devons، vous devez، il doit. عقلوا عليه. هادو سو سون دي فيرب ديال البروميي جروب اي دوزيام جروب. بغينا اجزاء اخرى، بغينا دوطخ فيرب، بغينا افعال اخرى تستعمل في اللغه الفرنسيه، بغينا نعرفوهم، بغينا نعرفوا لا كونجيغيزون ديالهم، بغينا نعرفوا كيفاش نديروهم في لي فراز. هكا باش تضرب عصفورين او ثلاث عصافير بحجره واحده. تتعلم هذوك لي فيرب، تتعلم لا كونجيغيزون ديالهم، وتتعلم كيفاش ديرهم في لي فراز. هادو مهمين بزاف وغادي يقدروا يفيدوكم ان شاء الله. ماشي غادي يقدروا، غادي يفيدوكم ان شاء الله في تعلم اللغه الفرنسيه بواحد الطريقه اللي هي سهله وبسرعه ان شاء الله باذن الله. الو غادي نبداو على بركه الله. غادي نقسموا لي فيرب لثلاثه ديال المجموعات الاساسيه، البروميي جروب اي دوزيام جروب والتروازيام جروب. فهمتوا؟ حتى عندنا في لي فيرب عندنا 3 جروب، بروميي جروب، دوزيام جروب والتروازيام جروب. غنبداو ان شاء الله بافعال المجموعه الاولى. مثلا غادي نبداو باول فعل، مثلا غادي نختاروا لو فيرب، انتبهوا معايا، غادي نختاروا لو فيرب acheter. لو فيرب acheter. لو فيرب acheter شنو تيعني؟ هو الفعل اشترى. تنستعملوه بزاف. لو فيرب acheter تنستعملوه بزاف. غادي نحاول هنا نكتب لي برونون سوجي، جو، tu، il ou elle. هذه تتعني هو وهذه هي. نو شنو تتعني نو؟ نحن. فو شنو تتعني؟ أنتم.
وهنا عندنا إل افيك اس، هم، هذه هن ال افيك اس. الوغ هذا فاش نبغيو نصرفوه بكل بساطة، غادي نشدو هذا بلا او ار. ها انتبه معايا، شنو تنديرو نصرفو؟ تناخدو ها هو بلا او ار. شنو تنزيدو له؟ ها نديرو فيهم كلهم بعد نفسر لكم. هذا في البريزون بطبيعة الحال. هانتوما انتبهوا معايا. في جو تنزيدو او، tu تنزيدو او اس، في il تنزيدو او، في نو تنزيدو او ان اس، فو تنزيدو او زد، في il افيك اس تنزيدو او ان تي. الوغ تنقراو جاشيت. هنا هادي تيمشي مع هذا وتندخل واحد الاكسون، هذا تيمشي. فهمتوني ولا فهمتوش؟ نقولو جاشيت، جاشيت، tu achètes، il achète، nous achetons. فهمتو؟ حتى هنا هادي nous achetons، vous achetez، il achète. تتبنى على الفكره تكون باتكم. هذا لو فيرب اشتي، لو فيرب اشتي يعني اشترى، يعني اشترى. غادي نزيدو فعل اخر ان شاء الله، ما نديروش الوقت باش يجينا الفيديو ما طويلش بزاف. نزيدو لو فيرب جوي. لو فيرب جوي حتى هو البروميي جروب، لو فيرب جوي حتى هو البروميي جروب. شنو معناتو؟ لعب، لعب تنستعملوه بزاف. الوغ شنو تنقولو؟ تابعوا معايا شنو تنقولو. نحاول نقسم هذا هكا باش نزيدو هاد لو فيرب. هادشي خصو يتحفظ، خص الافعال يتحفظوا وتحفظ لا كونجيغاسيون ديالهم. على الاقل دابا حفظهم في البريزون، على الاقل حفظهم في الزمن المضارع. شنو تنقولوا؟ تنقولوا جي، ولا تنقولوا جو جوي، جو جو، جو جو. في الاخر شنو فيها؟ هانتوما تنحيدوا هاد او ار، هانتوما غادي نحطهم نوريكم ديال البروميي جروب كي تنديروه. شفتوهم فيهم كلهم بنفس الطريقه. ها حيدت شنو حيدت؟ حيدت الاو ار. شنو تنزيد؟ تابع معايا. تنزيد نفس داك الشيء، تنزيد هنا او، او اس، او، او ان اس، او زد، او ان تي. الوغ شنو تنقرا؟ تنقول جو جو، tu joues، il joue، nous jouons، vous jouez، il joue. تتمنى الفكره تكون باتكم. جو جو انا العب، tu joues انت تلعب، هو يلعب، نحن نلعب، هم يلعبون، هم ولا هن يلعبن. الوغ ركزوا معايا راكم سرا. نزيدو فعل اخر مثلا لو فيرب ايمي. لو فيرب ايمي حتى هو البروميي جروب. لو فيرب ايمي هو احب، احب. فهمتوا ولا فهمتوش؟ حتى هو كي تنديرو نصرفو تنصرفو بنفس الطريقه. هانتوما غادي نشدو، غادي نحيدو الاو ار. هانتوما تابع، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، يكفي تعرف الطريقه السهله. فوالا هانتوما تابعوا الله يخليكم. نفس الطريقه البروميي جروب ديروهم نفس الطريقه اللي تنوريكم، تجيهم صحاح 100%. تزيد او، تزيد او اس، تزيد او، تزيد او ان اس، تزيد او زد، تزيد او ان تي. الوغ شنو تنقرا؟ تنقول جيم. عاوتاني هذا تيمشي وتندير هذا الاكسون هنايا. تنقول جيم احب، tu aimes، il aime، nous aimons، vous aimez، il aime. تتمنى انا الفكره تكون باتكم. هادو سو سون دي فيرب ديال البروميي جروب. غادي نديرو بهم كيلكو فراز باش تفهموا. شوفوا معايا لي فراز مثلا اللي غادي نديرو. شوفوا معايا مثلا ناخذ لو فيرب ايمي. مثلا تنقول لك مثلا il، لا مثلا il aime la nature. هو يحب الطبيعة، هو يحب الطبيعة. il aime la nature، هو يحب الطبيعة. مثلا تنقول لك j'aime، أنا أحب، j'aime le couscous، أنا أحب كسكس، أنا أحب كسكس. يعني درنا هنا لو فيرب ايمي. نزيدو دوطخ فراز. مثلا نديرو لو فيرب مثلا جوي. مثلا ندير مثلا نو jouons au ballon، nous jouons au ballon. نحن نلعب بالكرة، nous jouons au ballon، نحن نلعب بالكرة. يعني ساهل. نحاولوا تقيدوا الله يخليكم باش نزيدكم دوطخ فيرب ان شاء الله. حاولوا تقيدوهم باش نتمنى كلشي يكون تيبان لكم، باش نزيدكم دوطخ فيرب ان شاء الله باذن الله. قيدوهم.
برافو. غادي نمسح ان شاء الله. دابا غادي نديرو كيلكو فيرب ديال الدوزيام جروب. نمسح هادشي هكا. فوالا سوبر. غادي نمسح وغادي نمسح هاد داكور كيزا. افعال المجموعه الثانيه تيكونوا تيساليو اي ار. هانتو بحال لو فيرب فينير. هاد كنا درنا فينير ابلودير شوازير. دابا غادي نديرو باغ اكزومبل نديرو دوطخ فيرب. مثلا غادي ندير لكم لو فيرب ريفليشير. ريفليشير هو لو فيرب ريفليشير. ريفليشير هو يفكر فعل يفكر. شوفوا معايا حتى هذا تحطوه بلا اي ار. هانتوما تتقولوا شتوها بلا اي ار. ريفليشير نفس الشيء تنحطوه عاوتاني في الدوزيام جروب. تنحيدوا له هاد الاي ار باش عرفتوا بانه ديال الدوزيام جروب. فوالا لو تجي لهنايا بس طريقه بسيطه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. فهمتوا طريقه بسيطه. هانتوما تزيد اي اس اي تي. تجي لهنا تدير اي دوز اس او ان اس اي دوز اس او زد اي دوز اس او ان تي. الوغ شنو تنقرا؟ تنقول لك جو ريفليشي tu réfléchis il réfléchit nous réfléchissons vous réfléchissez ils réfléchissent. تتمنى ان الفكره تكون بانتكم. تتمنى ان الفكره تكون بانتكم واضحه. هادو لي فيرب ديال الدوزيام جروب تنصرفهم كلهم بهذه الطريقه هذه. بحال فينير بحال شوازير بحال ابلودير. كاينين بزاف ديال لي فيرب. فهمتوا؟ تتمنى الفكره تكون بانت لكم. مثلا نديرو فيرب اخر باغ اكزومبل حتى هو تتعرفوا اللي هو غومبليغ. غومبليغ اللي هو يملأو. غومبليغ غومبليغ هو تنعمر هو تنملأو اللي يملأ. فوالا نقسمو هذا هكا. تابعوا معايا. تابعوا شنو غادي ناخدو؟ غادي ناخدو دوك لو نديرهم تحت منه حسن حيت ما عنديش ليسباس فين ندير. شتوها تناخدو حد ال. عاوتاني تنحيد هذيك الاي ار. فوالا شنو تنزيد اي اس. تنقول لك جو رومبلي املأ. tu remplis انت تملأ. il remplit هو ولا هي تملأ. nous remplissons نحن نملأ. vous remplissez انتم تملأون. il remplissent هم ولا هن يملأن. هادو لي فيرب ديال الدوزيام جروب. طريقه بسيطه جدا ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه. يكفي انك تركز واحد شويه وغادي يبان لك بان هادشي راه ساهل ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. مثلا غادي نديرو اخر فيرب في الدوزيام جروب اللي هو ريوسير. ريوسير اللي هو ينجح. هذا كلكم تسمعوا هذا لو فيرب هذا ريوسير ينجح. الوغ تنديرو هاد الدراري كلنا تنعرفوه. مثلا تنقول لك تناخدو تنزيدو اي اس. تنقول لك جو ريوسي انا نجحت. tu réussis أنت نجحت. عاوتاني il réussit هو ولا هي نجحت. فهمتوا؟ تتمنى الفكرة تكون بانتكم. عاوتاني نفشي هنايا هي فوالا نكملهم دقة وحدة. تنقولو فوالا هنا اي دوز اس او زد اي دوز اس او ان تي. تنقول جو ريوسي tu réussis il réussit nous réussissons vous réussissez il réussissent. تنتمنى الفكرة تكون بانتكم. هادو سو سون دي فيرب ديال الدوزيام جروب. حاولوا تقيدوهم الله يخليكم. تستعملوهم بزاف هاد لي فيرب هادو. كاينين دوطخ فيرب. المهم انا مبغيتش ندير كلشي. الا عجبكم لا فيديو غادي تقولوا لي عجبنا وغادي نزيد لكم ان شاء الله دوطخ بارتي ديال لي فيديو. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله لي فيرب ديال التروازيام جروب. غادي ان شاء الله نشوفوا لي فيرب ديال التروازيام جروب. حاولوا تقيدوا باش نديروهم ان شاء الله.
حاولوا تقيدوا هذا الشيء هذا باش نشوفوا لي فيرب ديال الترويزيام جروب. ركزوا معايا لي فيرب ديال الترويزيام جروب تنستعملوا ما كاينش عليه مسح هادشي بس ما كاينش مشكل. لي فيرب ديال الترويزيام جروب تنستعملوهم بزاف. فوالا ماشي مشكل. نو vous هنا il. ناخذ par exemple le verbe écrire. écrire يكتب. écrire تنستعملوه بزاف. لا لاحظتوا écrire تنستعملوه بزاف اللي هو لو verbe يكتب ديال يكتب. تنقول لك par exemple j'écris. j'écris هنا تتمشي هذه وتدخل هذه. tu écris IS écrit IT. عقلوا لي راسكم ستات نقولوا j'écris, tu écris, il écrit, nous écrivons, vous écrivez, ils écrivent. فوالا حاولوا تعقلوا عليهم. ما عندهمش علاقه زعما هادشي علاش نكتبهم نيشان هادو حيت ما عندهمش علاقه. نقول لك حيد هادي دير هادي. Alors le verbe écrire تنقول لك j'écris une lettre. Par exemple j'écris نكتب لكم لا فراز exemple. ها هي شوف معايا تنقول لك j'écris une lettre. اكتب رسالة. j'écris une lettre. اكتب رسالة. تتمنى ان الفكرة تكون بانت لكم. تتمنى ان الفكرة تكون بانت لكم. عقلوا عليها راسكم بزاف. غادي نشوفوا فيرب اخر هو تيستعمل بزاف اللي هو الفيرب الي. حتى هو واخا تيسالي هذا ب او ولكن تينتمي للمجموعه الثالثه. هذا الفيرب الي تنتمنى كلشي تيكون تيبان لكم. لو فيرب الي حتى هو مهم بزاف اللي هو ذهب. فعل ذهب. وهذا شرحه بوحدو في شحال من درس حيت عنده جوج الوظائف. هذا من غير ذهب عنده وظيفه اخرى تصرف بحال الفيتور بروش. الوغ هذا تنقولوا جو في انا ذاهب. tu vas انت ذاهب. il va هو ولا هي ذاهبة. nous allons vous allez. ils vont. هذا هو لو فيرب الي. مثلا ناخذ شي اكزومبل تنقول لك ils vont à l'école. هم ذاهبون إلى المدرسة. ils vont à l'école. هم ذاهبون إلى المدرسة. alors je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. هذا لو فيرب اللي تنستعملوه بزاف. خصكم تعقلوا عليه الله يخليكم باش تبداو تستعملوه ديما. فهمتوا؟ خصكم تعقلوا عليه باش تبداو تستعملوه ديما. غادي نزيدكم اخر فيرب ان شاء الله اللي هو لو فيرب دير. لو فيرب دير يقولوا. هذا تنستعملوه توا بزاف. لو فيرب دير تنقول لك je dis, tu dis, désolé, S, il dit, T, nous disons, vous dites, ils disent. Voilà, حاولوا تقيدوهم. je dis, tu dis, il dit, nous disons, vous dites, ils disent. تنقول لك je dis la vérité. je dis la vérité. أقول الحقيقة. حاولوا تقيدوهم. الله يعطيكم الصحة. قيدوهم. تنعطيكم كيلكو اكزومبل وتندير لكم لا كونجيغاسيون ديالهم في البريزون باش تعرفوا كيفاش تيتكونجيغا. هادو سو سون دي فيرب le plus utilisé في la langue française. هذه البارتي نيميرو 2 ديال لي فيديو اللي من هذا الطبع هذا. درتكم الاولى عجبتكم، الثانيه ان شاء الله غادي تعجبكم. خليو لي دي كومونتير بان عجبتكم وبغيتوا دوطخ بارتي باش هكا تتعلموا تحفظوا لي فيرب الاكثر استعمالا، تعلموهم كيفاش تنديروهم في جمل وتعلموا لا كونجيغاسيون. هنا تضرب 3 عصافير بحجره واحده. تتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. قيدوا دي زانفورماسيون، بارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم، لي زامي ديالكم في لي جروب فيسبوك لي جروب واتساب باش تعم ان شاء الله الفائده. كان معكم زينتي الى امل نلقاكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.